سبحت لله في العش الطيور تشبه الأنوار عطر للزهور سبحت لله في العش الطيور تشبه الأنوار عطر للزهور وهو أيضا صنع من الندى من فيض من وهو أيضا صنع من الظاهر الله والخافض الله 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 هو الله سبح في رعاية الله وأمنه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسونا من الدعاء والاشتراك في القناة حتى نستمر بدعائكم ودعمكم الكريم. دمتم في